اشتعال الخلاف بين اليوتيوبر السعودية تالا صفوان وصديقتها الإيرانية نانا. رسالة غامضة وفضائح في العلن. توقعت ان الموضوع مقلب لين ما شفتك نشرتي لها. نانا انت ليش جالسه تسوين كذا؟ انا ابغى اعرف منك انت ليش جالسه تسوين كذا. تصاعد خلاف علني بين اليوتيوبر السعودية تالا صفوان وصديقتها الإيرانية نانا بعد أن نشرت الأخيرة رسالة غامضة عبر حسابها على انستغرام قالت فيها: بكفي، أنا مش قادرة أتحمل كذب وظلم اللي عم بيصير لي وعم بيصير لغيري، وحاولت قد ما أقدر إني أسكت وأتحمل، بس كفاية، عم تجبرني وتهددني طول الوقت، وما رح أوقف مع وحدة ظالمة وعم تأذي الكل حتى لو مش من مصلحتي، وبحس صار وقت تعرفوا الحقيقة. الرسالة فجرت موجة من التكهنات، ما دفع تالا صفوان إلى الرد سريعا عبر فيديو قالت فيه أنها لا تعرف سبب تصرف نانا، وأنها تفاجأت من موقفها معتبرة أنها حدث صدمة، وأضافت: أقسم بالله اللي سويتيه وجعني بصدمتي، وأنا كنت أحسب الموضوع مقلب، وأنك جالسة تهمين الناس اللي ضدي إنك معهم، وبعدين فجأة بتيجي بتوصفينا إنك بدبي ويكون مقلب. ظهرت في فيديو لاحق لتتهم الرسالة باستغلال الخلاف ونشره بهدف كسب التعاطف، وقالت أن الأخيرة وجهت متابعيها للهجوم عليها فاتك العرض اللي علنا، محاولة نفسها إلى ضحية أمام الجمهور. الاستقلال اللي صار فيني بس عشان شهرة وتشهر. نشاهد هذه واحد الإنسانة كما تعرف لما أي موضوع يصير مسطر قميص تحلب وحط ربطة على تحاول شعرها. بأي شكل تطرق الأضواء، ما تتحمل غيرها يكون عندها بقول أمي مشاهدة. لو خالتي كلها مواضيع مثل وتأخذ هذه التطورات عادت إلى الواجهة قضية سابقة كانت قد أثارت جدلا واسعا، وهي تبدي شماتتها بخلاف نانا وتالا وتقول: الحمد لله يمكننا حسبي الله فيهم، رب العالمين ردها لنا، الحمد لله ما حد جاي ينوم، وكأنه سوريا رجعت اتحررت مرة ثانية، ما أثار تفاعلا واسعا على مواقع التواصل